السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الكوريجي ديال ليكزام ناسيونال 2015 لا بارتي اللي كتخص لو شوماج. هاد لا بارتي هادي ديال الشوماج كاينه في الموديول ديال ايكونومي جينيرال اي ستاتيستيك. غادي ندوزو دابا نشوفو الكوريجي ديالنا ديال ليكزام 2015 اللي عطاوها لينا في الدوكيمون نيميرو 4. كوم تيتر ديال هاد الدوكيمون هذا قالوا لنا الشوماج او ماروك، يعني الشوماج في المغرب. التكست ديالنا على هاد الشكل هذا، قالوا لنا لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج ا باسي دو 1,140,000 chômeurs au troisième trimestre de l'année 2014. يعني لا بوبولاسيون اكتيف اللي هي لا بوبولاسيون اللي قادره تخدم، اللي هي اكثر من 15 عام والفوق، يعني الناس اللي ما بين 15 عام والفوق وقادرين يخدموا، هذوك هما اللي كنسموهم لا بوبولاسيون اكتيف. فلا بوبولاسيون اكتيف اللي اون شوماج، يعني الناس اللي قادرين يخدموا وكيقلبوا على خدمه وما لاقيينهاش، وصلوا لمليون و140 الف شومور في التروازيام تريمستر ديال 2014، يعني 3 الاشهر الثالثه ديال 2014. ce qui correspond à 64 000 chômeurs de plus par rapport à la même période de l'année précédente. يعني شنو كيعني هذا العدد هذا اللي وصلنا ليه ديال مليون و140 الف، يعني بواحد الارتفاع ديال 64 الف شومور الى قارنا العام اللي قبل مع هذا العام هذا، يعني نفس المده ديال العام اللي قبل مع هذا العام هذا كاين واحد الارتفاع ديال 64 الف شومور اللي تزادوا جداد في المارشي دو طرافاي. Le taux de chômage est ainsi passé entre les deux périodes de 9,1% à 9,6% au niveau national. يعني قال لك لو طو ديال الشوماج، يعني الطو ديال الشوماج يعني النسبه ديال البطاله في المغرب تزادت، وصلت كانت 9.1 وصلت ل 9.6. يعني الى قارنا هذا العام ديال 2014 مع العام اللي قبل ديال 2013 au niveau national de 14% à 14,5 au milieu urbain et de 3,7% à 4,1% au milieu rural. يعني في هذا الارتفاع هذا ديال الشوماج في المدن تزاد من 14% وصل ل 14.5% على مستوى المدن، وعلى مستوى البوادي والقرى وتزاد من 3.7% وصل ل 4.1. فمع هذا التكست هذا عطاونا واحد المبيان اللي العنوان ديالو هو هذا طو دو شوماج او نيفو ناسيونال سولون لي ترونش داج. يعني غادي نشوفوا طو ديال الشوماج يعني نسبة البطالة في المغرب، يعني نسبة البطالة على المستوى الوطني على حساب الأعمار، يعني غادي نشوفوا الأعمار وكل حاجة وشحال الطو دو شوماج فيها. شوفوا على هذا الشكل، فحنا غادي نشوفوا ما بين التروازيام تريمستر ديال 2013 وما بين التروازيام تريمستر ديال 2014. فعندنا ما بين 15 و 24 سنه، يعني لا ترونش داج اللي ما بين الناس اللي ما بين 15 وما بين 24 عام وما لاقيينش خدمه. في 2013 كانت عندنا كتساوي 19.1%، وفي 2014 ولات كتساوي عندنا 20.6%. غادي ندوزو نشوفو لا ترونش داج اللي عندنا من بعد اللي هي ما بين 25 عام و 34 عام، يعني الناس اللي ما بين 25 عام و 34 وما لاقيينش خدمه. في 2013 كانت عندنا كتساوي 12.8%، في 2014 ولات كتساوي عندنا 13.6%. لا ترونش داج اللي عندنا من بعد اللي هي ما بين 35 و 44 سنه، في 2013 يعني تخوازيام تريمستر ديال 2013 كانت كتساوي عندنا 6.1، في 2014 ولات كتساوي عندنا 6، يعني في هذه الحاله عندنا انخفاض في هاد لا ترونش داج هذه غير في الاشخاص اللي ما بين 35 وما بين 44 سنه. غادي ندوزو دابا نشوفو ما بين 45 عام والفوق، يعني الناس اللي عندهم 45 عام واكثر. ففي 2013 كانت كتساوي عندنا 2.2، في 2014 بقات عندنا كتساوي 2.2. دابا غادي ندوزو نشوفو لونسومبل، يعني المجموع ديالهم، يعني المجموع ديال لي شومور. النسبة ديال البطالة العامة في 2013 كانت كتساوي لنا 9.1، ونسبة ديال البطالة العمومية يعني في 2014 عندنا هي 9.6%. هذه هي النسبة ديال البطالة في المغرب. هاد التكست هذا وهاد المبيان جبناهم من لونكيت ناسيونال سيغ لومبلوا اللي دارها المجلس الأعلى للحسابات، يعني لا ديريكسيون دو لا ستاتيستيك ديالو. دابا غادي ندوزو نشوفو شنو هما لي كيسيون اللي عطاوهم لينا اون غولاسيون مع الدوكيمون نيميرو 4. هاد لي كيسيون هادو قالنا ان فو ريفيرون او دوكيمون نيميرو 4، يعني غادي نرجعو نعتمدو على الدوكيمون رقم 4، يعني التكست والمبيان بزوجهم. السؤال الاول قالوا لنا فيه ليزي لا دوني اون غرا سولينيي دو تكست،
يعني هذاك الرقم اللي دايروا لكم انا اونغرا اللي كاين في التكست قراه وقول لنا شنو كيعني. B قالوا لنا calculer la population active âgée de 15 ans et plus pour la troisième trimestre 2014. يعني حسب لينا la population active اللي هي ما بين 15 عام والفوق اللي كاينه في la troisième trimestre 2014. عندنا C قالوا لنا relever en illustrant deux caractéristiques du chômage au Maroc. texte et graph يعني خرج لينا وبين لينا جوج ديال لي كاركتيرستيك ديال الشوماج في المغرب. يعني خدم بالتكست وخدم بالجراف. هادو هما 3 كيسيون اللي عطاوهم لينا في البكالوريا ديال 2014. فكنتمنى في هاد الحنا ديروا بوز وديروا شي محاوله باش تجاوبوا على هاد لي 3 كيسيون هادو بوحدكم، عاد باش من بعد تشوفوا الكوريجي. حقاش فاش كديروا واحد المحاوله نتوما بوحدكم فكديروا بعض الاخطاء اللي كتشوفوهم في الكوريجي وكتستدركوهم باش ما تعاودوش ديروا نفس الاخطاء ان شاء الله في ليكزام ديالكم. فكنتمنى تكونوا درتوا بوز ودرتوا شي محاوله باش تجاوبوا على هاد لي 3 كيسيون هادو. دابا غادي ندوزو نشوفوا الكوريجي مجموعين. غادي ندوزو نجاوبوا على الكيسيون ا اللي قالوا لنا فيها ليزي لا دوني اون غرا سوليني دو تكست. يعني غادي نقراو هذاك الرقم اللي عطاو لينا اللي هو 14.5% اللي كاين في النص. فقالوا لنا au Maroc 14,5% de la population active urbaine sont au chômage au troisième trimestre 2014. يعني 14.5 من لا بوبولاسيون اكتيف اللي في البوادي وفي القرى في تروازيام تريمستر في 2014. يعني المجموع ديال الناس اللي عندهم 15 عام والفوق وقادرين انهم يخدموا في القرى وفي البوادي 14.5% منهم ما لاقيش خدمه. هذه هي لا ليكتور ديال هذيك 14.5 اللي عندنا في النص. غادي ندوزو دابا نجاوبو على الكيسيون بي اللي قالوا لنا فيها calculer la population active âgée de 15 ans et plus pour le troisième trimestre 2014. فباش نجاوبو على هاد الكيسيون هذا يعني باش نخرجو لا بوبولاسيون اكتيف في التروازيام تريمستر ديال 2014 فحنا كنعرفو ان الطو دو شوماج ديال التروازيام تريمستر 2014 هو هذا معروف عندنا. شحال كيساوي لينا هاد الطو هذا؟ كيساوي لينا لا بوبولاسيون اكتيف لي اون شوماج في التروازيام تريمستر ديال 2014 مقسومه على البوبولاسيون اكتيف توتال. يعني البوبولاسيون اكتيف كامله اللي ما بين 15 عام والفوق. فاش غادي نضربوه في 100 يعني باش يعطينا واحد الطو ديال البورسونتاج. فحنا في هذه العلاقه عندنا كلشي معروف الا لا بوبولاسيون اكتيف و troisième trimestre ديال 2014 غادي نخرجوها بوحدها. غتولي عندنا العلاقه كتساوي لينا على هذا الشكل هذا. يعني لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج يعني لا بوبولاسيون اكتيف توتال اللي هي ما بين 15 عام والفوق بيان سور غادي نقسموها على الطو ديال الشوماج ديال التروازيام تريمستر ديال 2014 وغادي نضربوها في 100. فحنا غادي نديرو في هذه الحاله تعويض عددي وغادي نعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها وغادي تولي عندنا لا بوبولاسيون اكتيف في التروازيام تريمستر ديال 2014 كتساوي لنا هي 1,140,000. هذه هي التوتال ديال لا بوبولاسيون اكتيف في 2014. غادي نقسموها على الطو دو شوماج في التروازيام تريمستر ديال 2014 اللي هو 9.6. داكشي اللي خرج لينا غادي نضربوه في 100 غادي يعطينا لا بوبولاسيون اكتيف في 2014 في التروازيام تريمستر ديال 2014 هي 11,875,000. هذه هي لا بوبولاسيون اكتيف في التروازيام تريمستر ديال 2014. غادي ندوزو دابا نجاوبو على الكيسيون سي اللي قالوا لنا فيه relever en illustrant deux caractéristiques du chômage au Maroc. يعني خرج لينا وبين لينا جوج ديال المميزات ديال الشوماج في المغرب. فكونك ريبونس على هاد الكيسيون هذا فقالوا لنا جوج ديال لي كاركتيرستيك اللي بغاوهم هما ان الشوماج في المغرب كيقيس اكثر. يعني الشوماج في المغرب كيقيس شنو هما الفئات اللي كيقيسهم الشوماج بزاف. اول فئه عندنا هي لو ميليو اوربان يعني هما الناس اللي في المدن. يعني هما الناس اللي في المدن هما اللي كيتقاسوا بزاف من الشوماج. علاش؟ حقاش عندنا 14.5 من الاشخاص اللي في المدن اون شوماج. باغ كونطخ الناس اللي في البوادي يلاه 4.1 اللي في الشوماج في التروازيام تريمستر ديال 2014. وعندنا عاوتاني الناس اللي كيقيسهم الشوماج بزاف هما لي جون اللي ما بين 15 وما بين 24 سنه. يعني واصلين بواحد الطو ديال 20.6% في التروازيام تريمستر ديال 2014. يعني في التروازيام تريمستر ديال 2014 لي جون الناس الصغار اللي ما بين 15 و 24 سنه وصل الطو ديالهم الطو ديال البطاله اللي كاين في هذيك الفئه ل 20.6%.
فهادو هما لي ريبونس ديالنا. بغيت غير نفكركم انه ماشي بالضروره تعطيوهم دي ريبونس اللي 100% بحال هادو اللي عطيتكم دابا، يكفي ان لي ريبونس ديالكم يكونوا غاديين في نفس السياق وعندهم نفس المعنى باش المصحح يحسبهم لكم صحاح. فهنا كيتسالى الكوريجي ديالنا. الا ما فهمتوش شي حاجه ولا عندكم شي استفسار خليوه لي في لي كومونتير. ما تنساوش باش تشجعوني ديروا ابوني، جيم، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نشوفكم في فيديو المجي ان شاء الله. السلام عليكم.